بعد حديث عن اعتراض مقاتلتين أمريكيتين لطائرة ركاب إيرانية تابعة لشركة طيران ماهان هذا في الأجواء السورية، كشفت القيادة المركزية الأمريكية أن المقاتلتين قامتا بمهمة روتينية على مسافة آمنة من الطائرة الإيرانية أثناء تحليقها فوق قاعدة التنف العسكرية، ذلك لضمان سلامة عناصر التحالف الدولي في المعسكر. من جانبها قالت إيران إن الطائرة اضطرت لتغيير ارتفاعها الذي كانت تحلق عليه بسرعة لتجنب التصادم، ما تسبب في حدوث إصابات وذعر بين الركاب. يذكر أن الولايات المتحدة تتهم شركة ماهان إير بنقل أسلحة لمقاتلين مرتبطين بإيران في سوريا وأماكن أخرى، كما فرضت عقوبات عليها منذ العام 2011 لتقديمها الدعم للحرس الثوري.